حيل كيوت. هاي بنات حلقة جديدة من مكياج وبنات. الحين متحمسة حق حلقة اليوم. زين من الحماس أحس الكلمات ما قاعدة تسعفني الحين. المهم ضيفتي اليوم هي ليدي فزازة العنود بدر. أنا حيل مستانسة إن أنت ويانا. أنا مبسوطة إني معاك. وناسة ميبلين أحبكم لأنكم جبتوا لي العنود. حياتي. زين حلقتنا اليوم أنا حيل متحمسة لها لأن أحس إنك ما تحطين ميك اب واجد، لا صح؟ عشان كذا أنا متحمسة كمان أكون معاك. حلو. قلت أتعلم منك كثير. يس زين. فراح ندخلك عالم ميبلين الجميل وعالمي. راح أعطيك كل مفضلاتي من ميبلين وراح نجرب عليك أشياء جديدة. أوكي. فراح نروح مكان أوكي. ثاني راح تورينا فيه لبسك وطريقة اختيارك حق اللبس. فسوي اشتراك بقناة ميبلين نيويورك ميدل ايست وبعد ستي توند حق سؤال الحلقة اللي راح تسمعونه بعد شوي. والحين صرنا موجودين بالفاشن كورنر. ايش رايك فيه؟ والله كثير حلو. حيل صح؟ من أول ما أنا سووه تقولي فاشن وخلاص. بالضبط. الابتسامة على وجهي. بالضبط من أول ما سووه أنا قاعدة أقول أبي ضيفة فاشن فما لقينا صراحة أشوق منك حق حياتي. الفاشن. ثانك يو. إنزين أبيك تكلمينا عن تصاميمك. حبيت حيل الجاكيت اللي أنت لابسته. ثانك يو. هذا من حيل. سبرينج سمر حيل حلو. 18 وبوي فريند كات، لأن البوي فريند كات تعرفي الحين صار موضة. أي بعدين تسوت يعني تلبق لكل الأجسام، بالضبط. فتحسي بس يعني تحطيها خلاص. أحس حق كل لبس. أجسام وكل ستايل كل حتى شيء. لو كانت بعدين محجبة. كم طويل. إيه. إيه كم طويل. أنا دائما أحطه فوق كذا. حيل حلو. إنزين السوت هذه بعد معاها بانت صح؟ إيه معها بانس. البانس يعني not all the way تحت، يعني توصل يمكن لين الركبة شوي nice. تحته. والخامة حيل It's very حلوة. light، تعرفي حيل. كوتن ونفس البرنت. عجيب. فبرنت اوفر برنت كذا بيجاما لوك شوي. اي والبرنت بنات تشوق صايرة على طيور بس مو مبين انت من تعرفي بعيد. هذا اسمه لأنه طيور بس كأنه قاعدين يبوسوا بعض، فإتس لاف بيرد. كيوت. حيل كيوت. والنفنوف الأصفر فزازة. وأحلى شيء إنه الأصفر الحين موضة، وحيقعد كمان موضة كم صدق سيزن. الأصفر قاعدة أشوف رهيب الأخضر كثير. الأصفر والأخضر والأحمر الحين طالع. صدق. فهذا من ستورتس. It's one of my favorites. حيل حلو. حيل حبيت. بعد شوي راح نروح حق الميك اب وراح أعطيها نصايح عن الميك اب وأدري إنك راح تحبين المنتجات اللي راح نستخدمها. مو بس أحبها، متحمسة. اي يمكن حتى راح تحبهم كلهم بس اكيد في منتج واحد راح تحبه اكثر شيء. فهذا بنات سؤال الحلقة، شنو اكثر منتج حبته فزازة؟ كتبوا الاجابة تحت بالكومنت بوكس وراح تربحون ميك اب من ميبلين. راح يختارون منكم 5 فائزات. وانتقلنا الحين حق القنفة العجيبة اللي راح نشتغل فيها بالميك اب. حيل متشوقة ان اوريك الخيارات اللي مذهبتها لك بما ان انت اختياراتك حيل احس بسيطة. اي كثير بسيطة. اتجاه النودز، اتجاه الاشياء الطبيعية. وصار ببالي ان اناديك فزازة ولا عنود. ما يضايقك ان اناديك فزازة؟ ابدا، اصلا الناس يعني نسوا اسمي الحقيقي بس فزازة. وصار فزازة. فاحد لما يناديك فزازة تلتفتين؟ على طول. اوه واو. زين ليش فزازة؟ قصة طويلة بس يعني اختصريها اختصرها شوي. يلا. وفوزازة لأنه عمتي الله يرحمها كان اسمها فوزية، عمة فوزية. فكانت دائما تكره لما أقول لها عمة فوزية لأنه يكبرها. دائما تقول لي إنه لا تكبريني، لا تناديني عمة فوزية، ناديني باسمي. بنات والله العظيم جسمي كيش وهي تقول السالفة. أقول لها مستحيل أناديكي فوزية، عيب. فقالت لي خلاص دلعيني. قلت لها اوكي فزازة. نايس. فخلص ركب. وحتى هي مرة عجبها الاسم. كل عيد انا وهي نفصل ثياب العيد مع بعض. نايس. فتعلمت هي يعني اللي منها. دخلتك هي الفاشن. تحب تفصل. اوه. فكل عيد صرت اتحمس اروح معاها ننقي الاقمشة ونفصل ثياب. نايس. فحبيت اصمم شيء واخليها معاي دائما. نايس. كل ما ابيع يعني مثلا جاكيت في برسنتج يروح على الكانسر بيشنتس اللي ما قادرين يدفعوا حق الفحوصات، حتى مو العلاج. انا يهمني انه بريفنشن. ليه توصل لهالمرحله؟
قبل العلاج لازم شيك نفسك يعني شيكوا نفسكم كل سنة على الأقل مرة، يعني it saves lives. واو Yeah. انا صدق والله حيل سعيده الحين بضيفتي اليوم. لا بليز لا، اليوم عندنا مفاجآت ومسابقات كذي، بليز لا. اوكي خلاص. وحيل سعيده خلاص. صراحه بضيفتي. أوكي. واتمنى صدق انكم استفدتوا من اللي قالته ان شاء الله. ان شاء الله. زين يلا ميك اب، يلا خلينا نبدا. يلا I'm ready. راح نبلش الحين باول برودكت، بس انا ابيك تقولي لي شنو انت عندك الكي برودكت ما تستغنين عنه. شوفي انا يعني انا احب الميك اب البسيط بالمره، اي والاشياء اللي ما استغني عنها هي البلاشر، برونزر، حلو، والماسكارا. كونسيلر دائما اكيد، كونسيلر مستحيل اطلع. اوكي عرفنا يعني الكي إيه. برودكت شنو عندك. انزين مستحيل. شوفي انا محضرت لك كونسيلر فت مي. إيه. انا حيل احبه لان دائما اقول ان كونسيلر فت مي متعدد الاستخدامات. تقدري تخلينه برايمر، واحس الاشياء اللي متعدده الاستخدامات تناسب شخصيتك بالميك اب. اي لأن ما احب احمل كثير معايا. بالضبط. احب لايك سمول لايك فيو برودكتس كذا. بالضبط. فهو الفورمولا مالته خفيفه بس بنفس الوقت بيجمنتد، فيقدر انه يغطي. بالضبط يغطي، وتقدرين تستخدمينه تنظيف الحواجب، برايمر حق العيون. والله حلو. اي حتى تقدرين تنظفين يعني في حدود الحمراء. حلو تقدرين تفتحين في مناطق. فالحين راح اقترح عليك تستخدمين درجه 25. انا حيل احبها. اوكي واحس لايقت لك. بيرفكت. يلا تحبين توزعينه فرشه ولا بايدك؟ لا بايدي اكشلي. بايدك اتوقع. احب عادي لا تستحين، في بنات واجد يستحون. احس بايدي غلط. لا عادي بالعكس. أحب بإيدي. بالعكس. اوكي اوكي يلا انا ححط هنا. تمام. اوكي حبيتي شلون اندمج وياك الكونسيلر؟ إيه. لا. درجة حلوة كثير حبيته، وبعدين كيف نشف بسرعه. إيه. حسيت كانه صار زي الباودر. بالضبط. راح تلاحظون انه اول ما تحطونه راح يمسك وياكم، فحلو حق الصيف، حتى مو مضطرين انه غصب تحطون معاه باودر. كثير لايت حبيت. يس نعجبك. انزين وشوفي في منتج انا حيل ودي انك تتعرفين عليه. اوكي هو التاتو براو. زين هو يجي بهالطريقه. ترى انا سمعت عنها كثير. اي وكنت خايفه منها شوي. لا ما في اي شيء يخوف، وعشان كذي انا صراحه ما مداني اني احطه. انا الحين مسافره زين وما مداني اني احطه، فبحطه معاك هني. اوكي انزين فراح تشوفيني الحين شلون استخدمه. وهو في منه درجتين، درجه الميديوم براون والدارك براون. انا تناسبني الميديوم براون. انزين الحلو فيه شنو؟ تحطينه تقعدين فيه 20 دقيقة، وبعدين عقب ال 20 دقيقة تشيلينه، ما راح تطلع وياك ولا شعرة. تحطينه. اوكي زين ويقعد لين 3 أيام. رهيب. اي بس هذه اللي خوفتني، انه up to 3 days. حسيت خلاص انه كانه لا بالعكس سهل التحكم. اوكي جود. يعني يعني واتر بروف، اقدر اضبط الرسمه لو سويتها غلط. أوكي. يعني حرام مو نفس الصالونات لما خلاص ترسمين رسمه خلاص يقعد بس. اي فلا عجيب. الحين ادري ان شكلي حيل غريب. زين حاولي انك شويه يعني تاخذيني سيريس. لا اتس اوكي. اكيد اوكي. ما ادري انا اشوفها احسها مو اوكي، بس عادي بنات انه يكون شكلكم كذي حق 20 يلا دقيقه. 20 دقيقه عادي. اي يعني نخشي باي مكان بالبيت حق 20 دقيقه لا حد يشوفك كذي. وابي الحين اوريك شيء حلو. اوكي. زين ابيك انتي تحطين منه اللي هو ليمونيد باليت من ميبلين. اوكي. ليش سموه ليمونيد؟ لانه ريحته اولا ليمونيد. اوكي. او ماي جاد اي والله ريحتها ليمونيد صدق. وغير كذي الالوان اللي فيه كلها تمثل الالوان الهت. فاحنا تونا تكلمنا على الاصفر. شوفي كثير حلوين. شوجر كوتد هاي رهيبه. عجيب. امس هذا انا كنت حاطته ليمونيد كريز. عجيب. لا وبالعكس يعني الوانها ما تمثل بس الصيف، السنه كلها، لان الالوان هذه دارجه بشكل مو طبيعي. حتى لو تشوفين ميك اب اليوم كله الوان. انا كثير عجبني الباليت كثير، لانه فيها الوان يعني يمكن 4 الوان اللي من جد ابغى استعملهم. وانا ما احب الالوان هالقد، بس حاطه عيني على الشوجر كوتد والليمونيد كريز.
عجيب. It's my favorite sugar You coated. think؟ والله. اوكي سو هحط الشوجر كوتد على هنا. يب. صح؟ اوكي. واو طبقي حلو رهيب. من كثر ما حلو احس راجعه لماي سمبلسيتي، احس الواحده رهيب كثير. عجبني اللون. المنتج الجاي اللي انا مزهبته لك، شوفي انا ادري ان انت تحبين الرموش. من اليوم متضايقه تقولي ما حطيت رموشي. صدق انا احس ساعات الرموش جزء من هويتي. او ماسكارا هيك. بالضبط. فانا جايبت لك هذه الماسكارا اسمها لاش سنسيشنال. اوكي. ليش احبها؟ لانه تلقط كل رمش، راح تشوفين. اوكي. ودائما احب اكسر رموشي قبل لا احط الماسكارا عشان تعطيني صدق افضل نتيجه. حيل حلوه بالاخص حتى اللور لاشز. بالضبط. فتفضلي. ثانك يو. الحين خلصنا من الماسكارا. صار دور الليبستيك. اوكي. انزين شلونك مع الليبستيك؟ تحبين اللونج لاستنج؟ انا احب المات. حلو. ان جنرال. حلو. ايه وانا اصلا ما احط ليبستيكس، بس يعني نادرا كذا احب لون معين. حلو. احب الغوامق احلى شيء عندي. ما توقعتك كذي. تخيلي. والله عبالي كله نود. انا لان اوريدي ماي ليبس نود، يعني خلاص اخليها نود. اي ما شاء الله انت فلو لما اني حاطه شيء، فلما احط احبها ان تبان. حلو. يا تبان يا خلاص. حلو. بدون. حلو. انزين عشان كذي انا محضرت لك اوكي. سوبر ستاي انك مات. نايس. عجيبه. اوكي. عجيبة. والله تخيلي هم حاطين انها تقعد فوق 16 ساعه. واو. هم حاطين تقعد 16 ساعه، انا اقول هي تقعد فوق 16 ساعه ما مهما سويتي يعني. والفورمولا مالتها في بعض الحمر لما تحطينها تقشر تبرم. ايه اميزنج. اوكي ام اكسايتد. يلا والله يعني صدق لونج لاستنج. اوكي. وبقول لك ليش احب هذه الحمره. وهم فاهمين ان هي صدق تقعد. فلما تخربطين لازم ما تخربطين. فطاعي الفرشه. انت ولا مره شفتي صح؟ لا. شوفي الفرشه. واو حيل حلوه صح؟ فالحين راح اخليك تجربينها. يلا. وهذه الشيد حيل حلوه على البرونز. عجبتني الشيد. ومات؟ مات. اوكي. اللون رهيب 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 عليك. عجيب عجيب عجيب. ما توقعت شيء راح يطلع مع لا كثير حلو اللون. انا ما توقعت صراحه. انزين الحين بس اخر شيء. احس والله اللوك حيل عجيب. ناقص شيء بس قلم كحل. انزين فراح اعطيك هذا. صح. انا شفت صورك اشوفك انك تحبين قلم الكحل داخل العين. احب احط. نايس. فهذا كلوسال كجل. جربي. اوكي. تلقين في انه ما راح يسيح، وفي بعد زيت الارغان. نايس. ايه راح يعجبك. اوكي. الحين عقب ما كملنا لوكك العجيب، احس الحمره مسوينها حقك. زين حريتيني والله، ترى ما طلعت علي كذي. اكيد طلعت احلى. لا والله عليك احلى. المهم ما علينا. راح اشيل الحين بنات حواجبي. شوفوا الادوات المطلوبه كالتالي. زين يكون عندك هذه الفرشه نظيفه ما فيها شيء ومنظره، بس تحركينه شويه كذي. زين ولازم تشيلونه بنات باتجاه الشعر. اوكي فتسوونه كذي وما راح تطيح معاكم ولا شعر. راح اوريكم. اوه ماي جاد. شو؟ لا رهيب. شوفي حاجبك اهو. وما في شعره. ما في. ولا شعره ولا شعره. واو صح؟ عجيب مو؟ والحين لما جربتي كل منتجاتي المفضله صراحه في اكثر، بس يعني حطيتي هذيلي حسب اختياراتك. كلهم كانوا حلوين وناسه. يعني كثير صعب انه انقي واحد اللي من جد يعني هو اللي دخل مزاجي، لانه كلهم روعه.
بس اللي من جد كذا حسيت انه منتجك المفضل؟ منتجي المفضل لبستك. اوه لأن صدق والله مستحيل ايش كثر لايق لك، مستحيل ايش كثر يعني لايق لك. اول مرة يعني البس لون، اصلا اول مرة البس يعني لبستك مالي خلق اشيله، وناسة عادة على طول احطه واشيله. وناسة هلا اصلا ما ينشات كمان. بالضبط بالضبط. بنات ابي اذكركم بسؤال الحلقة اللي هو شنو المنتج المفضل حق العنود؟ شو قلنا؟ شنو قلنا؟ زين. وشيء ثاني صراحة أنا حيل سعيدة إن أنت كنتي وياي بهالحلقة حياتي وصدق والله أنا اللي انبسطت من بعد جد. قلبي، وشكرا لأنك خليتينا نطلع من وين جاء ليدي فزازة وشاركتينا هالديتيل اللي ما كنا نعرفه عنك من قبل. شكراً. وأنصحك بليز خليهم يعرفونك أكثر. خلاص. بنات اصدمتني أوعدك. شخصيتها، بليز ابي حياتي، اشوفك على thank سناب you. شات وانستغرام. خلاص اوعدك ان شاء الله، لازم تتابعونها ان شاء الله. زين. واخر شيء ابي اذكركم انكم تسوون سبسكرايب حق قناه ميبلين نيويورك ميدل ايست، وبعد لا تنسون تتركون كومنت بالاجابه الصح عشان تفوزون بالميك اب. وبس ثانك يو بنات فور واتشنج، اشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. Good luck.